مش ده وقت الحساب، البوليس ورايا، لازم نهرب. اهرب لوحدك. وانتي عايز نضيع عمري زيك هربانة؟ لا لا، مش عايز اهرب. عايزة تفضلي هنا عشان انت بتحبيه؟ دي مسألة تخصني انا. كلمي قولي انت بتحبيه؟ انت عايز مني ايه؟ مش سايبني وبتجري ورا الفلوس؟ اجري وراها، مالكش دعوة بيا. ما هو كله عشانك. مش عايزاك، مش عايزة فلوسك. طب ما قلتش كده ليه من الأول؟ كنت خايفة منك، حاولت أبعد عنك. أنت اللي بتجري ورايا، ما تسيبني في حالي. إذا كنت عايز تقتلني اتفضل. أنا مش عايز أقتلك، أنا بحبك. أنت كمان ما تقدريش تستغني عني، إحنا بنحب بعض. فكري في الأيام الحلوة اللي عشناها سوا. ذل وخوف ورعب وعذاب، كفاية كفاية. مش هترجع تاني، هتنسي كل اللي فات، هنعيش سوا من أول وجديد. يا أمين، أنا مش عايزاك، مش عايز اعيش معاك. بعد ما ضيعتي مستقبلي، بعد ما حولتيني من انسان شريف لمجرم. انا ماليش ذنب. هو انا ضربتك على ايدك وقلت لك حبني؟ انت اللي جريت ورايا، انت اللي اخترت الطريق ده لنفسك. اتحمل غلطتك، خليك راجل. ياسمين أنا بحبك، قولي إنك بتكدبي عليا، قولي إنك بتحبيني وهتهربي معايا. عايز نخدعك وأقولك إني بحبك؟ لا لا، أنا بكرهك، سامعني؟ بكرهك. سيبني يا أخي.